عصفور حسين تورست. بدك ترقصها؟ يا حبيبي رقصوا انتوا وانا ما بعرف. ها جمال ونادين. كل سنة وانت سالمة. مين معكم؟ كل سنة وانت سالمة يا سمية. انت محسن صح؟ ايه انا محسن. شفت شلون عرفتها؟ ميرسي كثير لانك جيت. ليش ما عم ترقص؟ ما بعرف ارقص تويست. ايه تعال انا بعلمك. زكية بدي أسألك. تفضل. رجعت شي فتاحة الفال؟ لا صار له زمان ما بينت. ايش أوصافها؟ بنت عادية ما مبينة على السوا، متغطية. يعني ما بتشيل عن راسها؟ ما بتشيل، لا هي ولا أمها. بدك تديري بالك يا زكية، ما بدي إياك تدخليه على البيت، أنا خايف على نوفل. طيب.